مليت والليل طويل والجرح قديم يا ما خبيت. يا ريت يا ريت ما عرفت ما ريت، لو كان دريت بالشمس طغيت. وعلاش الايام قسات عليا والماضي واقف بين عينيا، السر اللي ظنيته مدفون كشفوا عينيا. كيف غدرتنا الايام، كيف ردتنا يا زمان، كيف غدرتنا الايام، كيف لعبت بينا وغرقتنا في الوهام. كيف غدرتنا الايام، كيف ردتنا يا زمان، كيف غدرتنا الايام، كيف لعبت بينا وغرقتنا في الوهام. وشحال استنيت نور القمرة ما ريت، وعلى العشرة أنا بكيت وبكيت، أنا حنيت وعلى روحي أنا قسيت. يا ريت يا ريت ما سمعت ما ريت. وعلاش الايام قسات عليا والماضي واقف من عينيا، سري ظنيته مدفون كشفوا عينيا. غدرتنا الايام، كيف ردتنا يا زمان، كيف غدرتنا الايام، كيف لعبت بينا وغرقتنا في الوهام. ادم هو اللي قتل. شو بنتي؟ توحشتك بابا. كيفاش قدرت تكذب عليا انا اللي اختك؟ la police مازال ما حكموش، تسمى مازالوا يدور برا. ورا احمد خليه يكمل الايامات اللي بقاو له بخير وعلى خير. نحتاجو درك، كان غير هو اللي يقدر يعاوني. الكبده ديالك اللي رميتها هو ادم. شوف اسمعني مليح، تمس شعره من راسه نبحك من الدنيا. على سلامتك مسيو زلامي. امشي امشي. شكون اللي سلكك دوكا؟ ها؟ شكون انت؟ واش تسحق؟ خليني نهضر معاكم بعد، دير واش تحب. أنا آدم، le garde du corps تاع بنتك. ما جبتكش أنا باش نلعب معاك، جبتك باش نفهم كلش اليوم، d'accord؟ علاش من دون الناس كامل خيرت والديا؟ ما كنتش حاب والديك يموتوا. على بالي تلفت لك بين les victimes تاوعك، parce que عندك بزاف. أنا نهضر على la famille فاطمة وبشير. حكى لي احمد على كلش. مازالك حاب تحصل في احمد، مازال حاب تلصق les crimes تاعك في الناس. شوف، ماشي انا اللي تلعب عليا هاد اللعبة، فهمت؟ راني sûr بلي انت هو اللي درت كلش، parce que هضرة جداتي مازالها تدور في راسي وما نسيت والو. جداتك عندها الحق، تستعرف انا ظلمت فاطمة من نهار جات خدامه عندي. صح انا نخرج من حياتك، بصح حط حاجة مليح في راسك، رايحة تبقى حاجة تربطنا انا وانت. لا انا راني enceinte. ال bébé هذا تديه انا، ربيه انا، ويعيش معايا انا. بصح انت من اليوم ما نزيدش نشوفك في حياتي، d'accord؟ بصح لا غالب، امني والله ما نويتش باش تموت، كنت حاب برك ن protéger دنيا. واش دخل دنيا في الحكاية؟ تسمى انا ودنيا؟ لا ماشي خاوه، لا. اسمعني مليح، 5 سنين من بعد جات راضية باش تخبرني باللي فاطمة رجعت للجزائر. بصح لا غالب، انا كنت حاب نمحي الماضي، ما كنتش حاب الدنيا تضيع، كنت حاب نحميها، ما كنتش حاب الناس تعرف باللي كانت عندي علاقة مع خديمة. هذا ما كان، كنت خايف على السمعة تاعي، و surtout ما كنتش حاب فاطمة تدي لي بنتي. على هذيك اللي قتلتها، هذه la seule solution اللي لقيتها. لا، لو كان احمد قال لي وفهمني كنت ما نديرش واش درت. تكذب، امني تكذب، ما نكذبش، ماشي كذاب. ادم انت وليدي، انا باباك. قل لي ما كنتش تحوس عليا هادو شحال باش تعرف الصح؟ ها؟ قل لي نوقف معاك، نعاونك، الشيء اللي تحبه راني je vais rattraper tout. انت توقف معايا ولا تعاوني؟ انت égoïste تاعيا، شكون اللي وقفت معاه؟ احمد، وقفت مع احمد تاعيا، وقفت مع راضية بنتك دنيا. يا اخي ما كانش على بالك بلي ماشي بنتك، سمحت فيها وحصلتها ورميتها بين الديوبه، حبيت ترجعها كيما انت تشبه لك. بصح نقول لك واحد الحاجة، promis لك، انا promis لك بلي راح تخلص، راح تكملها بين 4 حيوط، صدقني. انت وليدي. مش وليدك انا، مش وليدك، وما نتمنى لحتى واحد يكون بلاك، parce que انت ما تستاهلش. يماك هي اللي فرقت بيناتنا. ما تزيدش تذكر اسمها على لسانك، خاطر الحاجة المليحة اللي درتها يما خلتنيش نتربى معاك، على هذه خرجت نظيف، وحاجة مليحة عليك انت. طب مش راح نقتلك. طير. طير. بصح ماش حنسمع فيك، كون sûr ادم ماش حنسمع فيك. روح قبل ما نبدل رايي. راح نقول لهم كل شيء، نقول لهم بلي باش انت اللي كنت derrière الموت تاع خليل. طير قبل ما نبدل رايي. انت انت وليدي وانا باباك. شكون انت؟ وساق خليني نهضر معاك ومن بعد دير واش تحب. أنا آدم le garde du corps تاع بنتك. بابا دوك تفهمني واش راهو يصرى اليوم، ماني فاهمه والو، راني حنهبل. C'est pas le moment. اسمع انت، يحيى واش داك لعندو؟ واش داك لعندو؟ انا نهضر معاك قول لي واش داك لعندو؟ يحيى خلاص وليدي، خي تفهمنا، خلينا نروحوا من هاد الدار، خليك من المشاكل وليدي، تعيش خلنا على الشيطان. هاوليك الشيطان يما، واش داك لعندو؟ واش داك لعند بابا؟ اسمع يحيى، ترفد قشك وتخرج عليا، مانيش حاب نغلط فيك. واش مازالك تغلط؟ واش مازالك تغلط؟ 25 سنة وانا بلا بابا بسبتك، واش مازالك تغلط؟ باباك دوك نقول لك، باباك كذب عليا وهو اللي حارمني. من شكون؟ من وليدك؟ لا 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 لا، ادم ما يستاهلش يكون عنده اب كيما نتايا، انت ما تستاهلوش. يحيى هيا يما خلاص وليدي امشي، هيا وليدي نروح. بابا صح واش راهو يقول؟ بابا جاوبني، صح واش راهو يقول؟ دنيا دنيا، تعرف واش؟ روح قولها la vérité، قولها ولا ما تقدرش، parce que حياتك كذب في كذب. شوف نقول لك، normalement اليوم تنضرب حتى تموت، بصح عندك الزهر رباتني مرا حرة، بصح تحرم عليا عيشتي إلا زدت قربت لبابا، أنا نمحيك من الدنيا. دنيا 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 دنيا. C'est un diable، شيطان شيطان. هاد الراجل كل ما نتلاقى معاه، يبلوكيني، يخرج لي خرجه يبدل لي كاع واش كاين في راسي. حبيت تفهمني باللي السيد اللي كنا نحوسو عليه des années باش تعرف علاش قتل لك باباك ويماك، finalement هو باباك. Oui malheureusement oui. كامل les plans اللي درتهم في راسي، هاد السيناريو jamais حطيته. من غايتني في الحكاية دنيا. انا تاخذ رايي، روح عند la police واحكي لهم كلش، واذا هذا صاحب باباك يجيب لك حقك، يروح عند سليمان ويحكي له هكذا باش يروح يستعرف شكون قتل خليل. كان يبقى غير هو راجل في هاد الدنيا، ما نحطش يدي في يدو jamais. الدنيا مسكينة، شحال يصرى فيها؟ ماليش واش راح يصرى، surtout دوكا كي تعرف، ولا بالك تكون عرفت بلي يماها زهور. شنو ندير؟ عندها ما دير، دوك يمانيبيليها كيما مانيبيلا كامل الناس. دنيا pour lui c'est un pion. هي تانيك ما حبش تفهم، عييت باش نفهمها غلقة راسها. راني sûr بلي لو كان نوصل لها واش دار فيا انا واش دار في والديا راح تبدل رايها. خلاص ماشي مشكل، انا je vais pas te contrarier ادم، بصح هاد المرة لازم تعرف اذا راهي معاك ولا contre عليك. كاين dernière carte à jouer، خلي التليفون مفتوح. بالك على روحك. ها هذا هو الصح. بصح دنيا بنتي ديري في بالك بلي هادشي ما راح يبدل والو. انت بنتي اليوم وغدوه حتى نهار. كون غير ما عرفتش الخبر هذا يلحقك ما كنت نقول لك، ما كنت نستعرف. تعرفي علاش؟ خاطرش les sentiments du père معاك انت عمره ما يتبدل، حتى ولو دمنا ماشي واحد. بصح في هاد الدنيا ما كاش انسان يشبه لي كيفك. كيف ريتها معاها وقلت له بلي هو اللي وليدك، جاي تقول لي حاجة ما تبدل. قلت له تاني، قلت له بلي انا وحده رماوها لك قدام الباب، رمانا حاول يماها وخلاوها تهبل. على بالي بلي ماشي ساهل هادشي عليك، بصح قلت لك انت بنتي وتبقاي بنتي. mais هو واش قولها؟ قولها بلي هو اللي وليدك ماشي انا. مر كامل الشي اللي درتو على جالك. خلاص بنتي تهدني. تهدن؟ كيفاش حبيتني تهدن؟ كيفاش؟ علاش يصرى لي هادشي كامل؟ علاش؟ واش درت؟ واش درت باش نتعاقب؟ أنا اللي حاربت كامل الناس على جالك، أنا اللي وقفت في وجه العديان وضحيت ورسيت ولعبت بيهم كامل. Papa, c'est moi. Ça va? Moral كيفاش؟ راني مخنوق surtout بهاد التيو هذا. خممتي واش قلت لك؟ Oui خممت. Finalement عندك الحق. لو كان تبقى هنا كاع واش بنيتي ريب. انا حسيت خايفة وعلاش؟ كاش جيت في موتر سيد علي ما قال والو. Pour l'instant ما هضر والو، بصح ما نستناوش حتى يهضر ولا يهضروا واحد اخرين. لازم نخرج من هاد la clinique le plus tôt possible. على جال من؟ على جالك. ودوك هكا جاي هكذا بساهل تقولي سمحيلي، انتي ماشي بنتي. هذا مالك شبهلك في فوتوكوبي تاعك. لا انتي حبيتو، حبيتو بزاف هكذا وحفزت على قلبي وخيرك انت عليه. هضرت عليه. كنت بابا. دنيا انا عمري ما راح ننكرك. الا استعرفت به ما انت نكرتني. مصطفى سلامي دارك تخمم دير هاد الشيء. انت انا ما بقاليش قاعد في هاد الدار. ساني عجبك الحال درك ملي جيت حياتي قاع تخربت، كون غير ما وليتش. شحال شابة. ميرسي مصطفى، ربي يخليك. بصح مصطفى كيفاش راح نديرو على مرتك؟ فاطمة قلت لك وفهمتك، قضية وقت. قدام المرة تقولي الكلام هذا، صافي 6 شهور ولا 7 وحنا مع بعضنا وحتى لدرك حاجة ما تبدلت. نزيد نفهم ونقول لك قضية وقت، هذا ما كان. وعلاش هادي قلتي لها؟ عجبك الحال هكذا؟ ما قدرتش نصبر. واش تصبري؟ تاكلي تشربي ترقدي عايشه معانا. بصح انا ما رانيش حابة نعيش معاكم، انا حابة نعيش معاك انت. كيفاه؟ سمعي مليح فاطمة، هادي غلطه وفاتت، ما نزيدش حبك تكوني في حياتي، d'accord؟ كيفاه؟ مصطفى هادشي اللي صرا بيناتنا كامل جاي تقولي خرجي من حياتي هكا؟ صباح الخير مدام دنيا، livreur جاب لك هذا. مدام دنيا انا جيت remplacer راديا. وإلى هذه الساعة اللي تفرق بيناتنا ما عندي ما ندير بها. دنيا لازم نشوفك، c'est urgent. دوك نبعث لك localisation، j'aimerais bien لو كان تجي. الو حضارات. كان على بالي بلي راح تجي. واش تسحق؟ باش نصحك. حبيت نشوفك اليوم باش نصارحك بزاف حوايج. الحاجة الأولى كي جيت نخدم عندكم bodyguard c'était pas le but. Le but تاعي كان مصطفى سلامي parce que دار لي بزاف حوايج ماشي ملاح في حياتي. في الوالدية وصلها في أحمد، هو اللي دخلو الحبس. وانا وين كنت في هاد الحكاية؟ انت ملي عرفتك بدلتي لي كاع حياتي. دنيا ما فهمتش علاش ماكش حابة تفهمي باللي مصطفى سلامي هو السبه في كلش. علاه ما حبيتيش تفهمي باللي نحب لك الخير. Je suis sincère avec toi. تحب الخير لبنت عدوك. كان على بالي بكلش من الاول. نهار شفتك في les caméras de surveillance تهدد فيه. كي جابك خليل عرفتك. دنيا قدم لك ادم. تاع caméra surveillance شفتي ماشي سمعتي. كيفاش عرفتي واش قتلو؟ على خاطر بابا ما كانش مريض. انا اللي هربته للخارج. قل لي d'après ton expérience واش يقدر يكون المرض ديالو؟ زيدي خلي لي شوية وقت يخرجوا كامل les bilans تاعو وتكون عندنا une idée plus précise. هكذا même le dossier médical تاعو يكون crédible باش ما يفيقوش. فهمتك يوسف. S'il te plaît ما لازم حتى واحد يعرف بلي بابا موش مريض، sinon تخلص عليه في الحبسك على بالك. ما تقلقيش روحك. تسمى كاع هذا الوقت كنتو تلعبوا كيما كنت تلعب انت. يعطيك الصحة. هنيتني بزاف ناس بلا ما تحس. سيد علي، خليل. انا ما قتلتوش خليل. على بالي، بصح غير انا اللي على بالي. تقدر تبعته. مدام دنيا لحقك هذا ال cadeau وراهم كاتبين في الورقة فتحي قبل ما تقطعي الكاطو. هاكي دنيا. خليل، خليل ادم قلت لك ما حاجة يخليني tranquille. دوك نهنيك من هاد الحكاية. وين رايح؟ ومن بعد تفهمي. ادم شوية نجوز عندك، عندي هضره معاك نسحقك. شفيت نهار جيتي عنده للدار عجبتيني، بصح مروه ماشي هذيك هي القفازه اللي جابك لدار صباح. قلبك ماشي عقلك. انا والله ما فهمت كيفاش قدرتي تحبي هذاك البنادم، تخدعتي فيه بزاف. خلي الماشي اللي يحس بيك، يخاف عليك، داك يحب غير روحه، ما عندوش حبيب، يضرب هذا بهذا، الطريق اللي يجوز عليها يخربها. كيما خرب لك حياتك بسبب يمك ماتت، خسرتي وليدك. صحيح حبسي، خوك راه يحوس عليك غير باش يقتلك. على بالي بلي ما حاش تأمني واش حنقول لك، بصح راني نحوس على مصلحتك. أنا وأنتي رانا في بابور واحد، الفرق اللي بيناتنا أنتي قررتي تمشي بقلبك وأنا بعقلي. مكاش حاجة تبرد لي قلبي صوفي لا شتا يتعذب، أني بعتها يتعذب، أني بغيتها يخسر كل شي كيما أنا خسرت كل شي. ولا لازم تجيب حقك بيدك. اللي قتل يتقتل. كاين بزاف حاجات ما تعرفهمش ادم. هبط السلاح وكالمي روحك ادم، ما ديرش الغلطة هذه. نعطيك une deuxième chance، بصح كل واحد و territoire تاعو. سمحي لي مروه، غلطت بزاف معاك وراني نادم على كل كلمة قلتها لك. على بالي بلي جرحتك، بصح نحلف لك غير نعوض لك على كل دقيقة مرة عشتيها معايا. نحبك مروه وندير واش تحبي باش تسمحي لي وتنساي اللي فات ونبداو صفحة جديدة. هذه هي دنيا يمالها. واو. قلت لك ما تقدرش توقع واش ندير. Malheureusement عندنا امر بالقبض عليك انتي دنيا. استنى نحيدك، كيفاش هذا امر بالقبض عليا؟ لا حيدك! وش فيك هبلت؟ حل الباب. يعطيك الصحة آدم، malgré que راني مشوكي في واش سمعت. اما راني مشوكي، كنت حاسب بلي راح نبروفيكم باللي هي victime، finalement هي ديالها.